دقلي ثم رحيم. انا حطيتهم. هذول حطيتهم. صح نحيهم منه. روح نحيهم. شنو هذيك؟ وريني نشوف دراج. وري يا ولا نستقبلوهم بهم. لا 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 لا. ها نستقبلوهم بهم. سه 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 سه. les jeunes. السلام عليكم، مرحبا عليكم بكم. السلام. ها صاي انا بديت انايا. مديحة خليفة الصايح، السلام عليكم. السلام، مرحبا بكم. واش بابا؟ ما كانش اليوم فطور تاع العجازة، دار العجازة هذو جايين يفطروا. هذاك ما كان. ما بطلنا زعما نديرو من بعد رمضان مش تاع خدمة الحاج. زهرة الأمل دار كبيرة، مرحبا بكم. لارين وعليكم السلام، مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندنا. شوفوا رانا اليوم رانا في خيمة ولد حدا. وش عندنا اليوم؟ ما عندنا لا بيع لا شراء لا والو، رانا في الخيمة. عندنا اليوم إفطار ل دار العجزة، دار العجزة بالتعاون مع المنظمة الوطنية للمجتمع المدني لترقية المواطنة. سمعنا وانت تهدر في الاسم نتاعها. ها اليوم بصح وراهم مازالوا ما لحقوش، هاهم جايين. اي قالت له لابس الاخضر، شوف من دارك. يا سيدي جارتنا للدرجة اسفها. وين هذه؟ سلام، مرحبا. وش هذا؟ وش جبت لنا؟ drapeau ثاني. جاوا ها يا مجاوي. لا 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 لا، مرحبا بكم. رحب بهم، قول له وين راح؟ اسمع، قول له قاري هنا راح. ها هو جا، قول له قاري هنا خيره. قول له قاري هنا. لوح خماري ونجي. نوال مرحبا بكم، والله غير مرحبا بكم. وش راكم؟ هذو اعضاء الجمعية هذو، كثر خيركم. تا كيف الاسم تاعك؟ يوسف. يوسف حبيبنا، يوسف الزين. والاخ هذا وين لحقه وناض مرقاد باين هذا وناض. اروح نوريكم من هي وش راه كاين ثاني. وشني هذه؟ هذه هي الجمعية، راني هدرتها عجبتك. ركبها ومن بعد نجي. ركب. شوف الله يبارك. اش وري. الله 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 الله. شربه حالة بابا حالة. ها كثر خيركم. دور هكذا هز. الله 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 الله. هاي زيتون منها، هذا زيتون يا سيدي، كثر خيركم. الله يبارك. نجي والله. سمير مرحبا بكم، ارواحوا. هذه راهي واجدة، تقوليها تاع العراس، هذيك عفسه تاع العراس. هذاك الكسر مطلع صورتي. هاني رايح ليهم دوك نروحوا بنيات. شكون ندير هنا؟ الله يبارك الله يبارك. كاين حوايج نغسلوها حلوة. هاي من هي، هاي من هي، انا شفتها. هذو انتم اللي شارجتوهم. بصح وحده كلاتيه ولا شكون؟ ابا بابا بابا. الله يبارك الله يبارك الله يبارك، كثر خيركم، ربي يجازيكم. ما شاء الله. حلويات امورات، الله يبارك. التايه ومن بعد ان شاء الله. هاتي هذيك سكر ولا كش ما حاجة ولا سكر سكر. هذه رئيسة المنظمة، هاي معك. رئيس اللجنة. رئيس لجنة الشؤون الاجتماعية والتضامن. رئيس المنظمة هذاك بلال، أنا رئيس اللجنة. شكون رئيس الجمعية؟ رئيس الجمعية بلال. ها روح. وين بلال هذا؟ ها روح نوريكم ورا بلال. ها هو رئيس المنظمة. الله يبارك. أهلا، واش راك؟ وقتها جيت؟ جيت هذا وين؟ هذا وين جا؟ هذا مشته. أرواح الحاج بلال، هذا هو الحاج بلال رئيس المنظمة الوطنية. السلام عليكم، رمضان كريم. نشكركم على فتح لنا الابواب. ما كاش مشكل. نجيبوا تاع دار العجزة نديروا افطار جماعي. بارك الله فيكم، ربي يجعلنا في ميزان حسناتكم ان شاء الله. ان شاء الله في مبادرات اخرى ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هيا مرحبا بك. صوروهم داخلين. صوروهم. ها هما حق ممنوع. لا عادي. اي ها هم جاوا. يا الحاجة مرحبا. الله اكبر. تفضلي تفضلي. روح مدي مني روح. إيه، يا رواحي، واش راك يما؟ سقسيت عليك المرة اللي فاتت، قالوا لي رحتي بصح حنايا. واش راكي؟ لاباس؟ عايشك عايشك، انت لاباس؟ فوت فوت. مرحبا بك. السلام ورحمة الله. تفضلوا، وش راكم؟ ها ريحوا من منا رجاله. مرحبا بك. شدوا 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 شدوا. لا لا، الحاجة دي يتكا من هي. لجان اللي خليهم في الكراسة والكبار ديرهم فيها. هي الدنيا، لا حول ولا قوة إلا بالله. هي الدنيا يا سلام. مرحبا بكم، ايش راكم؟ لاباس؟ دار داركم. هذا المدير تاع الدار. الله يبارك. هذا مدير الدار هذا مدير الدار. ايش راك الشيخ؟ هذا مدير الدار هذه، لاباس راك قايم بهم شوية. الله خير. جزاك الله خير. الحمد لله. ثم اللي جزاكم خير احنا صاحبي. لا حتى تفتح. ان شاء الله. والله غير ارواحوا، انا قلت لهم قال لنا البارح الوقت اللي تنفعكم فيه، surtout هذو يا صاحبي. واش جزاك الله خيرا. قوموا فيهم برك. الحمد لله. هذو شوف، ما تكونش انت والدنيا عليهم، هذو الدنيا دوك جارت عليهم، زيد انت ما تصلحش دوك واحد ولا طيشوه وزيدوا اللي براويه زيدوا. هذا ربي ان شاء الله يقدرنا ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله. ربي يجمع. يقعدوا قعدوا نسامني واحد. قعدنا صاي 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 صاي. انتم وراهم البنات تاعك هو لازم يقعدوا معاهم. واش طرطق هذا؟ تاعي. طرطق الشلومبه. طرطقت عادي عادي. المهم لا لا سيدي، شنو؟ ما عارفين بالطرطيق واش نديرو، هاي جات في لامبا وما تجيش في حاجة اخرى. كيف طرقت؟ ساحلها الماء. ساحل الماء او الماء سايل. ايه الماء دخل. هيا تهلا في رواحكم، نبداو الافطار ومن بعد يرحم.